إله إلا الله لا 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 إله إلا
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bayan sallar magriba min ash-shaytanir rajim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kamar yadda mun sallama bayan sallama magriba za a gudanar da zuciya a cikin maluma guda uku insha Allah bayan an yi da sallama magriba saboda haka na ku yi da sallama magriba sai da wanda za a sa da amfani gudanar da sauran abin insha Allah.